الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا أيها النبي، السلام عليك يا أبا بكر، السلام عليك يا صاحب رسول الله في الغار، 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 السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى، السلام عليك يا أمير المؤمنين، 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 السلام عليك يا صاحب الله يا صاحب الله في الروضة، السلام عليكم يا صاحب الله في الروضة، السلام عليكم يا صاحب شفاعة يا رسول الله، أسألك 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 شفاعة يا رسول الله.